أهلا بكم في موجز لأهم وآخر الأخبار. أعلن التحالف العربي عن اعتراض وتدمير طائرة مفخخة بدون طيار أطلقتها الميليشيات الحوثية باتجاه السعودية. وقال التحالف العربي أن الطائرة حاولت استهداف مطار أبها الدولي، وأكد التحالف بأن استهداف المدنيين والأعيان المدنية هي محاولات إرهابية متعمدة وممنهجة من قبل الميليشيات. وشدد التحالف على إحباط كافة المحاولات الإرهابية التصعيدية لميليشيات الحوثي المدعومة من إيران. أطلع مندوب المملكة العربية السعودية بالأمم المتحدة في جنيف المجتمع الدولي على انتهاكات الميليشيات الحوثية الإيرانية، وكما بين الانتهاكات الإجرامية للقانون الدولي الإنساني التي تقوم بها الميليشيات الحوثية الإرهابية المدعومة من إيران، مسلطا الضوء على سلسلة الهجمات الصاروخية التي أطلقتها الميليشيات باستخدام الصواريخ البالستية وطائرات الدرونز وغيرها. وأشار إلى أن تلك الممارسات تعد إرهابية لكونها تستهدف المدنيين والمنشآت المدنية في المملكة. قال وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكين إن بلاده ألغت تصنيف ميليشيات الحوثي الانقلابية كجماعة إرهابية. وقال وزير الخارجية الأمريكي إن زعيم الميليشيات الحوثية المدعو عبد الملك الحوثي وشقيقه المدعو عبد الخالق الحوثي والقيادي البارز في الميليشيات المدعو عبد الله يحيى الحاكم ما يزالون يخضعون للعقوبات، وإن بلاده ستظل متيقظة لأفعال الميليشيات الحوثية وعدوانها، بما في ذلك تحويل المساعدات الإنسانية ومهاجمة شركاء واشنطن في الخليج. بلغت أعداد الوفيات العالمية بفيروس كورونا نحو 2,400,000 حالة من أصل أكثر من 108,800,000. تعافى منها أكثر من 80,800,000 شخص. في بريطانيا خلصت دراسة جديدة إلى توقع انخفاض كبير في أعداد الوفيات بسبب فيروس كورونا المستجد في مارس المقبل مع تطور المناعة العامة في المجتمع بفضل توزيع اللقاحات. وقال الأطباء إن بوسع هذه اللقاحات تفادي 9 من أصل 10 وفيات من جراء الوباء بحلول منتصف مارس المقبل. نهاية الموجز، إلى اللقاء.